السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ورجعت لكم بفيديو جديد. الفيديو بتاعنا النهارده يا جماعة تقليد أصوات، بس طبعا أنا جالي كومنتات كتير قوي أنت ما بتعرفش تقلد غير الليمبي وغير بوحة والكلام ده. بس الفيديو بتاعنا النهارده مختلف بقى، هقلد فيه شخصيات من الشخصيات الفنانين القدام. أول شخصية الفنان محمد نجم. يا راجل، شفيق يا راجل، اقول لك على حاجة يا عم عبد ربه، اركب شنب يا عم الحاج. الله. ده أول شخصية. تاني شخصية معانا هو يوسف وهبي. يا للهول، يا لمزرعة الشباب، يا لمزرعة التاريخ. بنت سلطح ملطح، قلبي في ايدك زي قصة التورتة. يا للهول. دي تاني شخصية. تالت شخصية معانا عبد الله مشرف. انا مش عارف لو ليا مراتي حامل بقى 18 شهر، حامل بقى 18 شهر. رحت للدكتور قلت للدكتور ليا مراتي حامل بقى 18 شهر. قال لي ما تخافش هنكشف عليها ونشوف. قال لي والله جالك 2 توأم محترمين جدا، واحد يقول للتاني انزل، يقول له والله لا تنزل انت الاول. دي تالت شخصية معانا. رابع شخصية معانا توفيق الدين. ياه انت فاكر نفسك تروش؟ خد القصيدة دي عندك يا عم يا جمال، يا عم يا جمال، عش جمالك من الطرقة عالدسنة. ده احنا ولاد ناس ويا مع الحرير دسنا، احنا اللي بدعنا الأدب واتربينا بفلوسنا. تيجي انت يا جمال بجمالك وعالدسنة. الشخصية اللي بعد كده علي الكسار. انت مصيبة، الله يخرب بيته، الله يخرب بيته، يخرب بيت ابوك. انت كحش وجحش، ايه الكحش ده؟ رحت ليه مراتي الفشيلة الله يخرب بيته، قال لي هات 3 جنيه، قلت مفيش معايا 3 جنيه، قال لي اركب البسكليت بتاعك وهات 3 جنيه من اي حتة. يخرب بيتك انت وليه فشيلة وعجلة. الشخصية اللي بعد كده شخصية السادات. بسم الله وباسم الأمة. حدث بسيط في الزاوية الحمراء، غسيل مواطن نقط على غسيل مواطن اللي تحتيه. ومن هنا حدثت الفتنة الطائفية. يعني لازم يبقى في ود كده واحترام يا ولاد يا ولاد. الشخصية اللي بعد كده شخصية الحناوي. كان متكف ومتوتر. طالما انت متكف ومتوتر جيت من فرحك ليه؟ عمرك قلت لي على حاجة وقلت لك لأ؟ جبنا براميل وجبت لك، من براميل وجبتها لك، جبنا لوست وجبت لك. عمرك يا سكركر جيت انا قلت لك هات حتة فتفوتة حتى؟ لا لا يا سكركر ما حصلش، ولن اتزحزح ولن اتبهبه، رفعت القعدة. الشخصية اللي بعد كده شخصية فزاع. بالله مؤاخذة يا كبير، الله يرضى عليك. أنا ما خدتش أجري بقالي 8 شهور، وعايز أقبض يا كبير. يا كبير الله يرضى عليك يا كبير، عايز أقبض، قبضنا جنيه. الله يرضى عليك يا كبير، الله يرضى عليك.